السلام عليكم إخواني المتابعين، أخواتي المتابعات، مرحبا بكم من جديد مع درس جديد في قناة يوسف بن علاء للرياضيات. ما تنساش أنني نشكركم على التعليقات ديالكم وعلى التحفيز ديالكم والتشجيعات ديالكم، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس وتوصلوا الجديد. درس اليوم هو درس مرتبط من الأولى إعدادي حتى الثالثة إعدادي، درس بعنوان القوى. يعني بنشرح لكم شنو هما القوى ديال العدد الحقيقي والقواعد اللي كاينين بطريقه سهله وطريقه يفهمها اي واحد. قوه عدد جذري، شنو هي قوه عدد جذري؟ هي عدد ا والقوه ديالو ان. يعني اشنو هي القوه ديال العدد الجذري؟ هي شحال من مره تيكون جداء ديال هذاك العدد، يعني شحال من مره يتعاود العدد في الضرب. بحال ان يعني اشنا هي ا في ا في ا طل، يعني ان مره، يعني ا في ا في ا في ا يعني واحد ان مره، مليون جوج مليون مره، يعني على حساب ان شحال تيساوي. يعني باش تفهموها، يعني بحال ا في ا، ا في ا شحال تعاود ان؟ تعاود جوج مرات، واحد جوج، يعني نجي نديرو ا وبين نديرو بلاصه ان اثنان. وهاد الكتابه اش تتقرا ا اس اثنان، يعني ا اس اثنان. هادي هي تتقرا هاد الكتابه ا اس اثنان. اذا كانت اس ثلاثه اش بينا نقولوا؟ ا اس ثلاثه. علاش ثلاثه؟ حيت تعاود الضرب ثلاث مرات في نفس العدد. الا تعاود خمس مرات بنديروا ا اس خمسة، تعاود ست مرات بنديروا ا اس ستة، تعاود سبع مرات ا اس سبعة، تعاود 100 مره ا اس ثمانية. يعني الضرب تكون تنشوف شحال تعاود. تنقولوا اس، ولا في الرياضيات في الفرنسي تيقولوا على بويسونس، يعني بقوة اثنان، ا بقوة اثنان، ا بقوة ان. يعني حنا تنقراو اس اثنان، اس ثلاثة، اس أربعة. يعني هاد الكتابة تقرأ ا اس ان، ا اس اثنان، ا اس ثلاثة. منين عرفنا يعني مفهوم القوة ديال العدد؟ بلا ندوزو العمليات. يعني عمليات كنديرو باش اننا تعطاتنا في التمرين كيفاش نحلو عمليات. دابا نعاودو هادي، عندنا هاد الكتابة تقرأ ا اس ان. وما معنى اس ان؟ يعني ا شحال تعاود في الضرب ان مرة. إذا تعاود ان كانت تساوي اثنان، يعني ا في ا تنقراو ا اس اثنان. كانت ان تساوي ثلاثة، يعني ا في ا في ا، يعني ا اس ثلاثة. نمشيو أول قاعدة. أول قاعدة هي جداء قوتين لهما نفس الأساس. يعني عندنا جداء ديال قوتين لهما نفس الأساس. ما معنى نفس الأساس؟ يعني بحال ا في ا، هذا أساس وهذا أساس. قوتين يعني بحال ا أس ان، أس ان و ا أس ان. هادو هما قوتين، هما قوتين، جداء قوتين لهما نفس الأساس. الأساس هو ا، يعني كون كان 3 أس 2 في 3 أس 4، يعني الأساس هو 3. يعني إلا عندي بحال هاد العملية، عندي نفس الأساس والأس مختلف، سهلة الطريقة. تنحتفظ بالأساس
أحتفظ بالأساس. واش تندير؟ لما أحتفظ بالأساس تنجمع الأس، يعني ان زائد ان. فهمتوا؟ سهلة. عندنا قوتين، ضرب جداء قوتين لهما نفس الأساس، اللي هو الأساس هو هذا اللي تيكون هنا، وهذا الأس، هذا أساس هذا أس، أساس وهذا أس أو قوة. يعني إلا كان عندهم نفس الأساس باش تنحتفظوا بالأساس ونجمع الأسين. مثال: عندنا 3 أس 5 ضرب 3 أس 7، عندهم نفس الأساس، يعني اش قلنا تاني؟ نحتفظ بالأساس ونجمع الأسين. 5 زائد 7، و5 زائد 7 هي 3 أس 12. مثال آخر: 11 أس 2 ضرب 11 أس 13. نحتفظ بالأساس اللي هو 11 وتنجمع الأس، يعني 2 زائد 13 اش بيساوي 11 أس 15. مفهوم دروك؟ يعني منين نلقى في التمرين جداء قوتين لهما نفس الأساس اللي قلنا هو العدد التحتاني، يعني الأساس هو هذا، ولكن يكون جداء، يكون ضرب ماشي زائد بحال الضرب، يعني يكون ضرب a à la puissance n fois a à la puissance n أو a أس n ضرب a أس n تساوي a أس n زائد n. سهلة كما درنا في المثال: 3 أس 5 في 3 أس 7، نحتفظ ب3 ونجمع الأسين وتعطينا 3 أس 12. بغينا ندوزو دابا لخارج قوتين لهما نفس الأساس. خارج قوتين لهما نفس الأساس، يعني خارج قوتين A على A هو نفس الأساس. هذه أس N وهذه أس N، هذا هو خارج قوتين لهما نفس الأساس. اش تقول القاعدة؟ سهلة، نحتفظ بالأساس، يعني الأساس تنحتفظ به، تيمشي بكسر تتبقى غير A. واش تندير؟ تنشد الأسين، أس هذا اللي الفوق اللي في الأعلى ناقص اللي في الأسفل، n ناقص n. سهلة. a à la puissance n sur a à la puissance n égale a à la puissance n moins n. يعني باللغة العربية a أس n على a أس n عددين خارج قوتين لهما نفس الأساس، يعني خارج قوتين لهما نفس الأساس، نحتفظ بالأساس ونعمل عملية طرح الأس الأعلى ناقص الأس الأسفل. مثال: عندنا 5 أس 2 على 5، يعني نحتفظ بالأساس ألا وهو 5، الأس هو أس 2 ناقص الأس عدد، أي عدد بلا أس هو أس 1 ناقص 1، يعني 5 أس 1 اللي هي 5. 6 على بويسونس 7 على 6 أس 4 تساوي 6. اش قلنا؟ تنحتفظوا بالأساس وتنديروا عملية الطرح للأسين. 7 ناقص 4 تساوي 6 أس 3. صافي، هذه القاعدة الثانية. خارج قوتين لهما نفس الأساس، اش قلنا تنديروا؟ نحتفظ بالأساس، واش تنعملوا عملية طرح للأسين، يعني الأس الأعلى ناقص الأس الأسفل. نمشيو لقاعدة أخرى. قاعدة أخرى ألا وهي قوة
قوة. نشرحها لكم. يعني عدد أس n الكل أس n. يعني كيفاش؟ يعني أ أس n هي واحد القوة، القوة الأولى. أس n القوة الثانية، يعني قوة يعني أ أس n الكل أس n. سهلة، يعني تحتفظ بالأساس اللي هو أ، واش تندير عملية الضرب للأسين، يعني n ضرب m. يعني تحتفظ بالعدد بالأساس وتنضرب الأسين، تنديرو عملية الضرب. يعني مثال بحال 5 أس 6 الكل أس 7. اش بندير؟ بنحتفظ بالأساس ديالي هو 5 وندير 6 في 7، يعني 5 6 في 7 42. بالنسبة نشرحها عاوتاني بطريقة سهلة. عندنا قوة. ما معنى قوة؟ فاش تلقى عدد عنده الأس ديالو تلقى بين قوسين أس آخر، يعني a à la puissance n entre parenthèses à la puissance n égale à quoi? Égale à la puissance n fois n. Exemple 5 à la puissance 6 entre parenthèses à la puissance 5 égale à 5 à la puissance 6 fois 7 égale à 5 à la puissance 42. يعني الطريقه الدارجه، حيت دابا تنقول شويه الفرنسي، حيت كاين واحد المسلك ديال تيديروا مسلك ديال الفرنسيه، الرياضيه بالفرنسيه شويه نديروا لهم شويه بالفرنسيه. دونك عندنا بالنسبه للناس اللي بندرج معاهم قوه ا على بويسونس ان الكل اس ان. هو اش؟ تنحتفظ بالاساس وتنشد هاد الاسين تنضربهم في بعضياتهم ان فوا ان. يعني مثال، هذا المثال باش يبان لكم 5 أس 6 الكل أس 7. تنحتفظ ب5 وتنضرب 6 في 7 فتعطيني 5 أس 42. نمشيو دابا للقاعدة الأخرى. قاعدة أخرى، قوة جداء. قوة جداء يعني جداء عددين لهما نفس الأس. يعني اش؟ أ أس ان فوا بي أس ان، يعني عددين مختلفين ولكن لهما نفس الأس. إذا كان عندنا عددين مختلفين ولهما الجداء ديالهم ولهما نفس الأس، اش تندير؟ تندير أ في بي وتندير بين قوسين الكل أس ان. فهمتوا دابا؟ تنشد العددين تنديرهم بين قوسين وتندير الكل أس ان. المثال 5 أس 2 في 4 أس 2. اش قلنا؟ تنديرو 5 في 4 تنديرو بين قوسين الكل أس 2. يعني 5 في 4 هي 20 الكل أس 2 هي 400. يعني تنسهلو، يعني جداء عددين لهما نفس الأس، يعني عددين مختلفين. اش قلنا تنديرو؟ تنحتفظوا بالعددين داخل قوسين وترفعوا الكل أس داك الأس اللي عطاونا. بحال هنا عطاونا الأس 2، يعني تندير العددين داخل قوسين وترفعوا أس 2 اللي هي 5 في 4 20 أس 2 تساوي 400. نديرو مثال آخر 6 في 11 الكل أس 7 أس 7. يعني اش قلنا تنديرو؟ تنحتفظ بالعددين ديالنا 6 في 11 تندير الكل أس 7. 6 في 11 هي 66 أس 7. هذه قوة جداء، يعني سهلة. قوة جداء سهلة، يعني عندنا عددين أساس مختلف ولكن الأس تيتشابه. يعني نحتفظ بالعددين داخل قوسين ونرفع الكل
أس A تنديرو عملية الضرب داخل القوسين وترفع الأس اللي عطاونا بحال هنايا 5 4 عندهم نفس الأس، تندخلو العددين داخل القوس وترفعوا لنفس الأس اللي عطاونا، يعني 5 في 4 20 20 أس. هادشي اللي كاين في القواعد. دابا بغيت ندوزو لقوة العدد 10. قوة العدد 10 يعني القوة اللي تلقاو ب10 ساهل، يمكن نشرحهم لكم بطريقة سهلة. 10 شحال عندنا من صفر هنا؟ 1 يعني 10 أس 1. 100 شحال من صفر هنا؟ 1 2 10 أس 2. حيت 10 شنو هي 10 أس 2؟ هي 10 في 10 10 في 10 هي 100. 1000 شحال من صفر؟ 3 أصفار يعني 10 أس 3. و10 في 10 في 10 يعني تتعني 10 في 10. هنا 10 في 10 في 10 اللي هي 1000. 1 2 3 10 أس 3. ولا نحسبوها بالأصفار 1 2 3 يعني 10 أس 3 بالنسبة ل 10,000. كم صفر هنا؟ 1 2 3 4 سأضع 10 أس 4. سهل. مليون عندها شحال من صفر؟ مليون 6 أصفار يعني 10 أس 6. 100 مليون شحال عندها من صفر؟ 8 يعني 10 أس 8. يعني أسهل طريقة في قوة العدد تنحسب عدد الأصفار وترفعها. غنمشيو دابا آخر الفقرة في الدرس اللي هي الكتابة العلمية. يعني كتابة علمية باش أن ننشئ أعداد كبار تنصغرهم بالكتابة العلمية. الكتابة العلمية. الكتابة العلمية هي واحد العدد تنحولو العدد مضروب في قوة العدد 10 بحال 500 ولا 5000. بغيت نحولها لكتابة علمية. بين نشوف 5 بندير 5 شحال من صفر هنايا؟ 1 2 3 مضروبة في 10 شحال من صفر؟ 3 10 أس 3. 10 أس 3 هي 1000 في 5 هي 5000. نعطيكم عاوتاني طريقة أخرى بحال 2560 فاصلة 77. قال لك عطاوكم سؤال اكتب كتابة علمية. يعني بنكتب كتابة علمية بندير تساوي بالنسبة للفاصلة إلا اتجهت هذا الاتجاه يعني زدت الفاصلة هنا الأس تيكون سالب. إلا اتجهت هنا يعني الأس موجب. كيفاش اتجهت هنا؟ يعني الفاصلة دابا عندنا 2506 بندير 25 فاصلة 25,677. يعني جبت الفاصلة الأس كيكون موجب. شحال من عدد باش تحول هذه الفاصلة؟ 1 2 يعني مضروب في 10 أس 2. الطريقة الأخرى نمشي في هذا الاتجاه نجيب الفاصلة هنايا يعني بندير شحال من عدد باش حولتها؟ عددين ولكن في الاتجاه الآخر. عددين يعني 10 أس شحال يعني أس بيكون 2 ولكن اتجهت في الاتجاه الآخر بيكون سالب ناقص 2. غنعاودو مثال آخر باش تفهموها مزيان. فاصلة 26 بنكتب كتابة علمية بنكتب 2.5726. اتجهت لهنا يعني الفاصلة جات هنا. شحال من عدد اللي دار؟ 1 2 مضروبة في 10 أس 2. يعني إلا مشيت درت 1507 جوج 6 25726 يعني الفاصلة اتجهت لهنا ولات هنا يعني في الاتجاه
هنا موجب، هنا اتجاه السالب، يعني الأس بيولي ناقص ضربة في 10 أس ناقص 2. إلا جات الفاصلة هنا ولات 0.25 يعني شحال عاد باش تحول هاد الفاصلة؟ 1 2 3 مضروبة في 10 أس 3. نفس الطريقة اللي اتجهت ليها، يعني 257,260 يعني تزاد الفاصلة تزاد واحد الصفر، يعني شحال من عدد 3 يعني مضروبة في 10 أس ناقص 3. هذه الكتابة العلمية ساهلة. يعني الكتابة العلمية ما هي إلا تحويل للفاصلة. حولت الفاصلة لهذا الجهة، يعني راه بيكون الأس موجب، وتنشوف بشحال حولتها. جوج أعداد، عدد واحد يعني 10 أس واحد، جوج أعداد 10 أس 3، 3 أعداد 10، يعني باش ما حولت تنكتب هذاك الأس، ولكن في هذا الاتجاه على اليسار. حولت على اليمين يعني ولا العدد كبر، إلا كان العدد تيصغر تنصغر العدد، الأس تيكون موجب، تنكبر العدد أس سالب. بحال هنا 257 فاش رديتها 2.5726 مضروبة في 10 أس 2 أس سالب، يعني العدد صغرته، ولكن فاش كبرت العدد 25,726 مضروبة في 10 أس، الأس تولي سالب ناقص 2. هذه هو آخر فقرة في درس القوى، وغنكتب لكم دابا القواعد كاملين. عندنا القاعدة الأولى أ أس إن ضرب أ أس إن، قلنا اش تساوي؟ هي أ وتنجمعوا الأسين، نحتفظوا بالأساس ونجمعوا الأسين إن زائد إم. عندنا خارج عددين لهما نفس الأساس أ أس إن على أ أس إم تساوي، نحتفظ بالأساس اللي هو أ وتندير عملية الطرح بين الأسين إن ناقص إم. قوة يعني أ أس إن الكل أس إم، نحتفظ بالأساس أ وتندير عملية الضرب بين الأسين إن في إم. عندنا جداء قوة يعني أ على بويسونس إن ضرب ب على بويسونس إن، يعني الأساس مختلف والأس يعني نفس الأس، يعني أ ضرب ب تندير قوسين الكل أس إن. هادو هما القواعد ديال القوى. يعني إلا تمكننا نشدو هاد القواعد ديال القوى تتمرين، يعني أي تمرين تحط يمكن نخرجوه. تنتمنى أن الدرس يكون مفهوم، اللي ما فهمش شي حاجة يراسلني على الخاص، وبالتوفيق للجميع في الامتحانات اللي قربات، وتنتمنى للجميع التوفيق. وما تنساوش تبخلوش عليا بالاعجابات ديالكم بالتعليقات ديالكم، واللي مازال ما شارك يتشارك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. والى فرصه قادمه مع درس جديد.